دخل. السلام عليكم. شكون؟ مازال حي السي ابراهيم؟ معلوم مازال حي، واش ما عرفتينيش ولا؟ الله يخليك السيد المدير بلا ما نطول معاك، بغيت نعرف الحساب ديالي. الحساب؟ اش من حساب؟ 5 ديال المليار و730 مليون و4000 درهم و20 ديال السنتيم، هذا هو الحساب ديالي. تبارك الله عليك، مازال الذاكرة ديالك قوية. جلس جلس بعدا ترتاح، راك بان ليا عيان. انا ما عيان شي، غير بغيت نعرف واش فلوسي مازالين ولا حتى هما مشاو. ما عندي ما نخبي عليك السي ابراهيم. بالنسبة للبنك توصلنا بوثيقه الإراثة، ولادك وكلوا امهم ولا غدا عليه جاو داو رزقهم. مزيان. وهنا فين جات هذيك القضية ديال الخديميه التاعس وسعد الناعس؟ بصراحة الحساب ديالك تسد. تسد؟ مزيان تسد، الله يسخر يا سيدي، عند فريضة الحساب. السلام عليكم. ولكن السي ابراهيم يمكن لي نفتح لك شي حساب جديد. واخا سيدي، بارك الله فيك. سي ابراهيم، لا حول ولا قوة الا بالله.